السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عباشر مبروكه، تدخل عليكم الصحه والسلامه ان شاء الله بكل متمنيات. بالنسبه اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا واحد الاكله، هي في الاصل تركيه، كتجي على الشكل ديال العجينه ديال المسمن ومعمره بالخضره والكفته، وكتجي على هذه الطريقه هذه كما غتتابعوا معايا. وان شاء الله غتكون الطريقه سهله على المبتدئات. بالنسبه البصله، انا عندي هنايا جوج ديال البصلات، انا حكيتهم، واللي بغى يقطعوهم رقاقين مشلضين يقطعها. درتها فواحد المقله وزدت عليها شويه ديال الزيت، وغادي نخليها حتى تشحر، حتى تنشف من ديك الماء، ونبقى نديها ونجيبها فوق العافيه بهيله حتى تنشف من ديك الماء كامل. كما كتشوفوا هي البصله هايدي نزلات وديك الماء ما بقاش فيها. صافي دابا غادي نزيد عليها الفلفله اللي عندي فيها الحمراء والصفراء والخضراء، مقطعاهم مربعات صغيورين، حتى هما كنديهم ونجيبهم حتى تيترخاو. صافي كنبقى نديهم ونجيب كيما شفتوا هما ترخاو ونساجموا مع بعضياتهم. كنزيد عليهم 8 ديال 3 ديال الخيزويات اولا 4 جايين كبارين، حكيتهم تما في الحكاكه الغليظه، وكنزيد معاهم حتى القرعه. درت هنايا جوج ديال القرعات كبار حتى هما حكيتهم نفس الطريقه، وكنخلطهم كاملين وكنديرهم في الاول بلا عطريه بلا حتى شي حاجه حتى تتنزل كامله الخضره. كنغطيها بواحد الغطايه باش ديك اللباخ هذا كيرجع عليها باش دغيا كتنزل. صافي ملي كتدبل هكا الخضره وكطيب، كنزيد عليها الكفته، كنبقى معاها شويه بشويه، كنبقى نبرك عليها هكا بالمعلقه اولا بالفرشيطه حتى تتحل كامله. ما خصهاش كاع يكون فيها ديك الكويرات هكا ديال الكفته جايين كبارين، خصها كلها تفرتات باش كتخلط كامله مع جميع العناصر. بالنسبه للعطريه، انا عندي شويه ديال سكينجبير، شويه ديال الابزار، فلفله حمراء والملحه. وبالنسبه لديك الفلفله اللي كنقول لكم دائما ملي كنبغي نديرها كفاشي ديال التعمر، هذه فلفله كتكون مرقده في القراعي وهي مطحونه، كتكون على هذه الطريقه هذه. اللي متوفره عنده يديرها، اللي ما كايناش يدير معلقه ديال مطيشه ديال الحك. هي كنبقى نديها ونجيبها على ما كتدخل فيها هاد العطريه هذه. صافي كنطفي عليها،
كتكون راه واجدة. صافي كنطفي عليها البوطة وكنديرها فواحد الجبانة أولا فشي حاجة هكا بغطار جاي غارق، كنخليها حتى تتبرد، ولكن تبرد مزيان على ما نعجن العجينة ديال المسمن تكون بردات، باش منين نبغي نديرها نعمرها ما تقطع لياش الورقة. بالنسبة للعجينة أنا درت هنايا كيلو ديال الفرينة ديال الطحين ديال الفورس الأبيض، يكون رطب ويكون مزيان من النوعية الجيدة. كنزيد عليه الملحة والماء كيكون بحرا دافي، ماشي يكون دافي مزيان، غير بحرا كيدفى. صافي كنبدا نخلط هكا العجينة كاملة، ما تكونش قاصحة ما تكونش مرخوفة. اللي بغى يديرها في العجانة يديرها، انا اكتفيت انني عجنتها غير بيديا حتى تبقى تنطلق مزيان، ولكن كتدلكوها مزيان حتى تبقى مطلوقة، ما تبقاش هكاك محببة. صافي ملي ساليت الدليك ديالها نتوما كتشوفوا دغيا دغيا طاعت ليا في يديا، لحقاش الفرص من النوعيه الجيده. هنايا غادي نبقى نقطعها هكا كويرات صغارين على هذا القياس هذا، ولكن ما كنديرش يدي في الزيت ما عدا ديك العلبه اللي غندير فيها اللي دهنتها. والعجينه كنقطعها بلا زيت في الاول باش ما كتبقاش فيها ديك التكرديغه لداخل. صافي كنكمل العجينه كامله على هذا القياس هذا، كنقطعوها هكا بهذا الحجم هذا، ومن بعد غادي نتلاقاو. صافي ملي كنكورهم هكا كاملين كنساليهم، كنجيب شويه ديال الزيت وكندهنهم باش الوجه ديالهم ما يبش، كنغطي عليهم العلبه وكنخليهم شويش على ما يطوعوا باش يسهلوا عليا في الطوراق. من بعد ما ارتاحت العجينه كندهن البلاصه فين غادي نخدم كندهنها بشويه ديال الزيت، ما كندير لا زبده لا والو، مع عدا الزيت. صافي وكنسرح العجينه نتوما كما كتشوفوا هي مطلوقه، كنسرحها مزيان. وبالنسبه في الوجه ديال العجينه ملي كنسرحها كندير لها شويش ديال النشا، كندردر عليها شويش ديال النشا باش باش هي كتشرب ديك اليدام وكتخلي الورقه مفرقه على بعضياتها.
العجينه مطلوقه مزيان. ومنين كتكون العجينه مطلوقه ما كتاخدي الخدمه، كتكون حتى هي تكون سهله عليك. صافي كنسرحها، كندردر عليها شويه ديال النشا كما قلت لكم، وكنجيب العماره كنبداها من الاول ديال الورقه، وكنمشي عليها بحال هاد الخطاده بحال اللي غندير المحنشه. كنبقى معاها غاديه شويه بشويه حتى تنسالي حتى للتالي. من بعد كنقادها وكنلوي عليها الورقه، العجينه كنلوي عليها عاوتاني العجينه مزيان، كنزير في القدامي ديال العماره باش ما تعذبنيش. صافي. وكنمشي على هاد الطريقه هادي، كنبدا نحربل ديك العماره كامله على ديك الورقه ديك اللي طلقت كما كتشوفوا. على هاد الطريقه دي غير تبعوها راه كتجي ساهله. صافي كنبدا نلويها كامله حتى للتالي. من بعد كنبقى نجبدها هكا بيديا شي شويش، كنبقى نطلقها وغادي نلويها على هاد الطريقه كما غادي تشوفوا دابا معايا. الا كان شي فائض هكا كنحيدو. صافي كنبقى نجبدها هكا بيديا، ومن بعد كنديرها على هاد الطريقه هادي. كناخذ ديك الراس الاول ديال هاد الحرب اللي درت، كنلويه هكا الفوق، والثاني كندي حتى لتما، والثالث عاوتاني كنردو على هاد الطريقه هادي، وكنقادها مزيان وكنحطها في الطبسيل اللي غادي ندخل الفران. الطريقه راها سهله غير تبعوها وكتجي بحال اللي غادي ديروا محنشه هكا دايره. نديرو عاوتاني على هذا الشكل هذا عاوتاني باش يعطي منظر اخر. غنعاودكم عاوتاني وحده اخرى. صافي ملي كنساليو العماره كامله مع العجينه راه تجي هي هذه قد كما عطيتكم هكا المقادير. صافي كنستفها كامله في الطبسيل ديال الفران، كندهنها بالبيض وكندخلها الفران على 180 درجه. صافي منين راه تحمرات من الفوق والتحت، ما كتاخذش الوقت في الطياب، دغيا الورقه كتحمر بحيث الورقه جايه رقيقه. كيجيو على هذا الشكل هادو، كيجيو مقرملين ولذاذين، وان شاء الله نتمنى تجربوهم وردوا عليا في التعاليق. وشكرا لكم، وشكرا للبنات اللي دخلوا عندي جداد، وشكرا للبنات اللي كيتبعوني، وبارك الله فيكم والعواشر مبروكه كما قلت في الاول. ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.